بسم الله الرحمن الرحيم. نحن الآن متواجدين في إحدى المناطق برفقة بعض أفراد من الجيش السوري الحر وأيضا حركة التحرير الوطنية. لدينا بعض الضباط متواجدين لتخطيط عملية ضرب إحدى الحواجز في منطقة معينة داخل مدينة حمص. طبعا يتم تحديد الهدف ومن ثم يقوم الضباط بتحديد مكان الهدف ليتم إطلاق هذه الصواريخ المحلية الصنع. طبعا الصواريخ هي تابعة لحركة التحرير الوطنية من تصنيع حركة التحرير الوطنية. هذه هي الصواريخ حركة التحرير الوطنية. طبعا هي محلية الصنع، وأيضا إن شاء الله نتابع بعد قليل كيفية إطلاق هذه الصواريخ. طبعا يتم تمديد الكوابل والأسلاك الخاصة بإطلاق الصواريخ. يعطيك العافية سيادة الملازم. الله يعافيك. بدنا نحن نعرف بس كيفية تصنيع هذا الصاروخ وفعاليته أثناء سقوطه، ولوين أنتم موجهينه، يعني ربما المنطقة ما محددة عندكم أو أنتم بتعرفوا كيف محددين المنطقة، نحن ما بنعرف. هذا الصاروخ من تصنيع حركة التحرير الوطنية بحمص. المدى الموجي تبعه 6 كيلومتر، مدى تأثيره على الأرض 50 متر مربع. موجه حاليا باتجاه حاجز للجيش الأسدي، وإن شاء الله راح يتم تدميره بهذا الصاروخ. كيفية تصنيع الصاروخ؟ وين تم تصنيع الصاروخ؟ يعني نحن نعرف إنه جاكم سلاح من تم تصنيع الصاروخ بمعامل خاصة لحركة التحرير الوطنية. داخل أو خارج؟ داخل قطر. داخل قطر. داخل قطر بمعامل خاصة لحركة التحرير الوطنية ضمن الإمكانيات المتوفرة. الله يعطيكم العافية، الله يسدد رميكم إن شاء الله. الله يسلمك. جاهز أبو أيمن؟ يلا وقف الآن.